حمدا كثيرا طيبا. اللهم وفق إخواننا في باكستان. اللهم اجمع قلوبهم ووحد صفوفهم على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم املأ قلوبهم بالإيمان والسنة. اللهم اجعلهم متحابين متآلفين على الخير متعاونين. اللهم ارزقنا وإياهم أمنا وإيمانا وسعادة واطمئنانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احكم دماء المسلمين. اللهم احفظ هذه البلاد بالإسلام. اللهم احفظ هذه البلاد بالإسلام. اللهم رد عنا وعنها شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. اللهم احفظها من حقد الحاقدين وحسد الحاسدين وعدوان المعتدين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رد عن بلدنا كيد الكائدين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين وعبد العابدين وطمع الطامعين وتخريب المخربين. اجعل باكستان وأفلح في أمانك وضمانك وإحسانك إلى يوم الدين. اللهم اجعل عامنا هذا خيرا مما مضى. ارزقنا فيه الأمن والأمان والسلم والسلام والرخاء والنماء والاستقرار يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا خيرا من أمسنا واجعل غدانا خيرا من يومنا. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين واجعلنا من ورثة جنة النعيم. واختم لنا منك بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحفظنا الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفق قادة المسلمين واجعلهم لشرعك محكمين ولسنة نبيك متبعين ولأوليائك ناصرين. واجمع قلوبهم على كتاب واجمع قلوبهم على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا. اللهم انصر إخواننا المظلومين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في كشمير. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم انصرهم
وانصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا وافتح لهم فتحا قريبا. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء وأنت الغني ونحن الفقراء. اللهم احفظ المسجد الأقصى من عدوان المعتدين ومكر الماكرين وكيد الكائدين. اللهم احفظ المسجد الأقصى من اليهود الحاقدين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم طهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا متين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب